لو عندك مشكله في المطبخ مش هتنامي الليل بسببها وهتكرهي نفسك بسببها، وكمان مش هتعرفي تعملي اكل حلو لعيلتك، وده في حد ذاته مشكله كبيره جدا. في الفيديو ده هقولك على كام حاجه كده علشان نحل جميع المشاكل في المطبخ. تابع معايا الفيديو للنهايه عشان تحلي كل مشاكل مطبخك. يلا بينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم المهندس سلام عشري، متخصص في عالم المطابخ والديكور عموما. ما تنساش بقى تعمل اللايك الجميل بتاعك، وكمان تعمل سبسكرايب للقناه عشان تتابع معايا كل ما هو جديد في عالم الديكور والمطابخ. ندخل بقى في الموضوع على طول عشان ما اطولش عليكم. هرتب المشاكل وحلولها على حسب اهميتها من الاقل لحد اكبر مشكله بتواجهنا، وهقول لكم في الاخر كده على تريكايه بسيطه كده هتبقى مفاجاه ليكم كلكم. اول مشكله معانا النهارده بتواجهنا في مطبخنا هي الزحمه والكركبه في المطبخ. مطبخك بيبقى مكركب، وكل ما تيجي تجيبي منه حاجه الدنيا تقع وتتبهدل، ولو حبيتي تجيبي حله ولا طبق ولا اي حاجه تلاقي الدنيا اتكركبت وبتكرهي نفسك وبتكرهي اليوم اللي دخلتي فيه المطبخ علشان تعملي فيه اكل، وده بيصعب عليكي وقفتك في المطبخ وبيزهقك بسرعه منه. المشكله دي لوحدها اصلا كفيله ان هي تكرهك في مطبخك وتخليكي مش عارفه تدخلي فيه ومش عارفه اصلا تطبخي اكل وتبقي كارهه نفسك وانت واقفه فيه. حلها بقى ببساطه شديده جدا ان انت هتظبطي مطبخك بالطريقه اللي هقول لك عليها دلوقتي، وهتفيدك وهتساعدك ان انت تسهل لك الحركه وترتيب مطبخك، وهي انك تخلي كل حاجه مرتبطه ببعضها في رف لوحدها. يعني مثلا نشرح على المطبخ اللي ورا ده مثلا وحده، ده عندي ده رف عندي في الايه في المطبخ. طيب الرف دوت هحط فيه ايه؟ هحط فيه كل حاجه مرتبطه ببعضها. بمعنى يعني مثلا لو عندي الحلل كلها تبقى في رف، الحله الكبيره الحله الصغيره تحطيهم جوا بعض بقى، ترصيهم بطريقه كده تسهل عليك لما تعوزي حله من الحلل تطلعيها من رف الحلل، ما تتعبيش. كمان الاطباق تبقى في رف لوحديه. ولو عندك اجهزه زي الخلاط زي الكيتشن ماشين بيبقى معاهم مستلزمات كده وحاجات كتير، فممكن نحط الخلاط بجميع حاجته في رف لوحده، بحيث ان انا لما عاوز الخلاط انزل الخلاط بتاعي اجيب معاه الحاجه بتاعته مستلزماته محتاجه مش عارف ايه من تبع الخلاط يبقى كلها في رف واحد. الكوبايات كذلك، الكوبايات تبقى كلها في رف واحد. الخزين بتاع الاكل كله اتحط في رف واحد، في دولاب، في رفين. بس مثلا ابقى عارف هنا الرز والمكرونه، هنا مش عارف الحاجات التانية اللي بتستخدميها، هنا البهارات، هنا التوابل. يبقى انت منظمه حاجتك بحيث ان انت ما تعوزيش تجيبي كوبايه تلاقي طبق اتزحلق عليكي، تجيبي توابل تلاقي حله وقعت من جنب المطبخ. الحاجات دي يعني اللي انتوا عارفينها اللي بتزهقكم في المطبخ دي. نيجي بقى للمشكله الثانيه وهي الحشرات الطايره في المطبخ. لو واحده عندها الحشرات دي في المطبخ بتبقى زهقانه وقرفانه من المطبخ، وبالذات الهاموش اللي بيطير الصغير ده. انا هقول لك دلوقتي تحليها ازاي وتعملي فيه ايه وتنضفيه ازاي وتتخلصي منه ما يرجعلكيش تاني ابدا. بص يا ستي، هي حلها بسيط جدا. هتجيبي شويه خل على نقطتين صابون بتاع التنظيف، وهتحطيهم في بخاخه زي دي كده، ومعاهم عود قرفه، وترجي كويس قوي، رجيها جامد قوي. وبعد كده تبداي ترشي في الجو، ترشي على المطبخ، ترشي على المكان اللي موجود فيه الهاموش دوت، وتسيبيه شويه، وبعد كده تنضفيه بشويه ميه وفوطه ناشفه، وهتلاقي الدنيا كلها راقت في المطبخ وما بقاش فيه اي حشره من الحشرات دي. كمان في اكتر من حاجه تاني تخلي الهاموش دوت يقل من عندك ويختفي تماما، وهي ان انت ما تسيبيش شنطه الزباله في المطبخ اكتر من يوم، يعني بصفه دوريه يوميه ان انت تطلعيها بره المطبخ عشان الروايح وعلشان هو بيتلمع الحاجات دي. وكمان الاطباق اللي بتبقى مش نظيفه في الحوض دي يا ريت تتنضف اول باول، برده هتريحك من المشكله دي. وحاجه كمان، لو في اي فاكهه اي خضار على الرخامه بتاعه المطبخ يا ريت ما تسيبهاش فتره طويله وتتاكل بسرعه علشان ما تلمش الهاموش وما تتبلش، عشان هي لما بتتبل الهاموش بيتلم عليها وبيملى لك المطبخ. وكمان برده تنظيف مطبخك باستمرار هيمنع عنك الحشرات والهاموش والكلام ده كله، وهيريحك جدا وهيخلي مطبخك نظيف. طيب نيجي بقى اللي بعد كده، المشكله اللي بعد كده، وهي تنظيف المطبخ. المطبخ بتاعك كل ما تيجي تنظفيه يا يجرى له حاجه، يا يتجرح، يا يتبهدل، وانت خلاص تعبتي ومش عارفه تنظفيه ازاي. اقول لك بقى تنظفيه ازاي. بص حضرتك، الموضوع سهل وبسيط جدا. حضرتك بتجيبي اي سائل تنظيف عندك زي كده، وبتجيبي قماشه ناشفه او مبلوله شويه صغيرين اللي هي بتبقى منديه دي، بتبخي على المطبخ كده زي ما انت شايفه، وبالفوطه القطني دي هتبداي ان انت تلمعي مطبخك كده وتنضفيه. بصي هتلاقيه رجع تاني زي الفل اهو. بصي كده اهو، المطبخ بقى تحفه، بقى بيلمع اهو زي ما انت شايفه.
الموضوع سهل وبسيط جدا. طبعا بيبقى اي ملمع او اي منظف، مش لازم يعني نوع معين. ولو بقى الدهون اتراكمت عليه قوي وانت مش عارفه تعملي ايه، فانت ممكن تستخدمي مزيل الدهون، ترش بس بختين كده بحرص شويه، وبعدين تلمعيه بقماشه او بقماشه تكون فيها ميه دافيه او ميه سخنه شويه، وتبداي تنضفي المطبخ هينضف معاك. طبعا اوعي تستخدمي السلك الالومنيوم، ده بيضر المطبخ وبيدمره. والكلام ده كله على فكره للمطابخ الالوميتال والخشب الصناعي اللي هي البوليلاك او الاكريليك. ما الخشب الطبيعي الزان بتاع زمان الكلام ده كله ما بينفعش معاه، لانه بيشرب الميه. بيبقى ليه طرق تانية هقولها لكم في فيديوهات جايه. نرجع لموضوعنا. طبعا بلاش السلك الالومنيوم، لان دوت خطر جدا على المطابخ وبيجرحها وبيبهدلها. من الاخر كده تعاملي مطبخك زي ما جوزك بيعامل عربيته. انت عمرك شفتي جوزك ماسك سلك الومنيوم وبيمسح وبيدعك بيه العربيه وبيغسلها؟ اكيد لا طبعا. تالي انت كمان هتعاملي مطبخك بنفس الطريقه. السلك الالومنيوم ممنوع. شوفي جوزك بينظف عربيته ازاي، او شوفي اي حد بينظف عربيته ازاي، زي ما هو بيعمل انت اعملي. قماشه نظيفه او منديه، وتبداي تلمعي مطبخك وتنضفيه وتظبطيه، وهيبقى يرجع معاكي زي الفل وبيلمع تاني. زي ما انتم شايفين المطابخ اللي ورانا دي بنلمعها وبننضفها يوميا اكتر من 4-5 مرات علشان يفضل برونقه ومحافظ على رونقه ومحافظ على لمعته زي ما انتم شايفين. هتقولوا لي انت ما عندكش دهون، ما انا قلت لك بقى تعملي ايه في الدهون. ارجعي 10 ثواني لورا ولا دقيقه وانت تعرفي. المشكله بقى اللي بعد كده الرخامه اتبهدلت ومبقعه عندك ومتبهدله جامد، وانت نفسك تنضفيها وترجعيها تاني جديده، مش عارفه تعملي ايه. بص يا ست الكل، الرخامه دي بقى اسهل مما تتخيلي. هتعملي ايه؟ دي بقى اللي مسموح لك فيها ان انت تعمليها بسلك مواعين. هتجيبي السلك الالومنيوم بتاع المواعين وتبداي تدعكي بيه الرخامه مع شويه ميه مع شويه صابون منظف، وتبداي تدعكي الرخامه جامد قوي، تدعكيها كويس قوي، وبعد كده هتلاقي الرخامه بتاعتك رجعت نظيفه وجديده وزي الفل. طب لو البقعه بقى معصلجه ومش عارفه تعملي ايه، هتضيفي عليهم برده زي ما قلت لك شويه ميه سخنه. الرخامه دي بقى مسموح لك تحطي عليها شويه ميه سخنه وشويه ميه دافيه وتدعكيها كويس قوي، هتبقى معاكي زي الفل. تدعكيها وتنشفيها وتظبطيها كده هتبقى معاكي 100 100. طيب حاجه بقى كده ايه لحبايبنا اللي قاعدين معانا لحد دلوقتي في الفيديو، طبعا دول لازم نديهم كده حاجه سبيشال فوق كل الكلام اللي قلناه دوت. بعد ما تخلصي الرخامه بتاعتك وتلمعيها وتنضفيها، نقطتين زيت اكل كده بقى على الرخامه وبقماشه كده ناعمه، وابداي لمعي الرخامه بتاعتك كلها، هترجع لك زي ما كانت جديده لسه راكبه حالا. وادعي لي بقى بعد الكلمتين دول. اي خدمه بقى يا ست الكل. بس كده، ودي كانت حلقتنا النهارده. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناه علشان تتابعوا معايا كل جديد وكل ما هو جديد في عالم المطابخ. ولو عندك اي مشكله او اي حاجه بتقرقك او بتضايقك في المطبخ بتاعك، سيبها لي تحت في الكومنتات وانا هرد عليكي. ولو الموضوع كبير هعمل لك فيديو مخصوص يا ست الكل، وانا عينيا الاثنين ليكم. اشوفكم على خير الفيديو الجاي. السلام عليكم.